مستمعي النظام، صلوا على البدر التمام محمد. هذا وقد شرف الله سبحانه وتعالى أم البنين عليها السلام أن تكون أما إلى أبي الفضل والفضائل، أعني العباس بن علي صلوات الله وسلامه عليه. يا مستمعي النظام، صلوا على البدر التمام محمد. فكان مما ورد أن قال علي عليه السلام إلى أخيه عقيل: يا عقيل، اخطب لامرأة قد ولدتها الفحولة من العرب لتلد لي غلاما يكون ناصرا لولدي الحسين في يوم كربلاء. يا مستمعي النظام، صلوا على البدر التمام محمد. هذا مو صوت أهل المرخ، النبي محمد. وكان أمير المؤمنين سلام الله عليه يبشرها بهذا المولود المبارك، أعني العباس صلوات الله وسلامه عليه. فلما أكملت أشهر حملها ودنا يوم ولادتها في هذه الليلة المباركة، وهي ليلة الرابع من شهر شعبان، فبينا هي على هذه الحال وإذا بها قد وضعت بالعباس. محمد وآلي محمد صلوات علي بن أبي طالب صلوات ربي عليه وصلي وسلم عليه صلوات ربي عليه صلوات ربي عليها الحسن والحسين أئمة المعصومين. صوتك صاحب العصر والزمان، تنزل الروح والأملاك والرسل في هذه الليلة النوراء تبتهل، حفت ببيت وصي المصطفى زمر بمولد القمر العباس تحتفل، وتسأل الله أن يقضي حوائجها بحقه، فهو باب الله والأمل. وتحتفي فرحا في يوم مولده، وفيه أهل الكسى قرت لهم مقل. في رابع الشهر من شعبان شرفنا نجم مضيء طليق الوجه مكتمل، أخو الزكيين وابن الطهر حيدرة ومن بآل رسول الله متصل. حاك النبيين في خلق وفي خلق وفي خلق، وبالمكارم فيه يضرب المثل. اليوم أصبح ثغر الدين مبتسما إذ شرف الكون صنو الصبط والبطل.
آه جاءت به الحوراء تحمله وقد شغفت به وبه الفؤاد تعلق تحنو عليه وتنثني لأبيهما من كان كالأم الرؤوم وأشفقا. حلو الشمائل مذ رآه وفيه من معنى البسالة والجمال مع النقاء سماه عباسا أمير المؤمنين. يقولون قبل عينيه وقبل يمينه وشماله، وهذا هو الذي سماه بهذا الاسم، سماه عباسا وقال ملقبا قمرا فقل أسمى وأجمل رونقا. عباس ولد يا محلى نوره من بين علينا، عباس ولد عباس ولد يا محلى نوره من بين هاشمي محلى الشهامة تلوح في غرة جبينة، هاشمي محلى الشهامة تلوح في غرة جبينة، حيدري ووصاف حيدر بينت تزهي علينا، طالبي من بيت الأخوة ومرجلة وصفوة أمينة، من قبل الله اصطفاهم والله سماهم لدينا، والباري فضل هالعترة والباري لهم الجنة اجتباها الله الله، وبهم الباري حباها الله زاهية بنور الولاية، وبهم الله الدنيا باها الله. هذا للوصي الكرار صورة من بيان علينا، عباس ولد يا محلى نوره هذا من حيدر علي وام البنين اغلى هديه، هذا من حيدر علي وام البنين اغلى هديه، فادي الزهره ولدها بالمعاني الهاشميه. الله يا محلى جماله وطلعته بين البريه، بحر جوده من الفضايل صاحب الجف النديه، ميلاد عباس مضوب ميلادها، ميلاد عباس مضوب ميلاده، والفرح عم المدينه. شاله الوالد بيدينه الله، شافه ويتوسم شجاعة ومرجلة تخفيها عينه الله، نورا الله يا محلاه نورا من بيان علينا، عباس ولد من بيان علينا، عباس ولد تفتح
افتخر ام البنين بهالوليد وصار مفخر، والوصل كرار من شافي تلاله بيستبشر. هالشبل معروف من ذاك الاسد مولاي حيدر، هالشبل معروف من ذاك الاسد مولاي حيدر. شعشع الليلة جماله هالقمر والله اكبر، شعشع الليلة جماله هالقمر والله. حاميها عباس بعزمه، وزينة بيت عاين جماله، عن يمين وعن شماله. الله قرت عيون الولاية وهالولد تزهي فعاله. الله والحسن وحسين فيه تأملوا آيات جودة، اتوسموا فيه البطولة والشجاعة من وجوده، لاحظوا حيدر أبوهم قاعد يقبل زنوده، لاحظوا حيدر أبوهم قاعد يقبل زنودة، والسعد رفرف عليهم ناثر بفرحة ورودة. فرحانة الليلة الزهرة، والقمر بيان عليها. الله شالت زينب بداها. الله والهلاهل بالولادة بالفرح تزهي إليها. الله فرحانة الليلة الزهرة، تعبتون لو بعد؟ لا شكلكم تعبتون. أنا ما عليكم، عندي بعد كم واحدة بجيبهم. جينا نتوسل يا ابو فاضل، بيت الدعاء. جينا نتوسل يا ابو فاضل وبيك الحال لاهج، جينا نتوسل يا ابو فاضل وبيك الحال لاهج، والحشا من نار بعدك يا الولي يلهب لواعج. منه غيرك يا طبيب الروح للهفة يعالج، وانت لنا الامل يا عباس يا باب الحوايج، وانت لنا الامل يا عباس يا باب الحوايج. والينا واللوذ بظله، تشمل الدنيا يمينه. الله ساطع النور بجبينه. الله هاشمي بطلعت كماله تزهي العزة الثمينه. الله ولسعد ولسعد لشم الطيب هالليله ولسعد، وقبل كعبة الباري ولسعد سعيد الزار يمتنا ولسعد. يصل على النبي خير البرية، يصل على النبي، يصل على النبي خير البرية، أفضل الصلاة. إن شاء الله لفرج المؤمنين والمؤمنات.
عليكم جميعا ببركات أبي الفضل العباس جميعا. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل يا رب على